السلام عليكم، السلام عليكم. فوالا، هاد النهار عندنا لايف لتلاميذ سنة تانية بكالوريا. السلام عليكم، يلا بارطاجيو لو لايف. السلام عليكم. السلام عليكم. الوغ نتسناكم على ما تكونيكطاو كاملين باش نبداو ان شاء الله. واش الصوت مسموع شباب؟ واش الصوت مسموع؟ الصوت مسموع سامعش؟ يلا. السلام عليكم. هنحاولوا اننا نديروا واحد اللايف ماراطوني فيه مراجعة شاملة بالنسبة للتلاميذ اللي قالوا لي عندهم فرض غدا. يلا قبل ما نبداو كل واحد يقول لي من اين مدينه هو. يلا حد نبداو ان شاء الله، حيت كلشي عارف بلي مع التدريب دونك بديت قبل بجوج دقائق. تمارا، حرية تمارا، العيون، مرحبا بالناس العيون تمارا. اها. مكناس، كوثر. قرسيف، مرحبا بالناس قرسيف، العيون تمارا، مكناس. يلا بارطاجيو عفاكم لو لايف. اهلا امين، صافا جديده. بونسوار انس. نعقل على واحد الولد كان سميتو ادم، كان معكم في اللايفات. تارودان، مرحبا نزل تارودان. خيبزة من فاس ما عندي تا واحد. نادور، بارطاجيو عفاكم اللايف مع صحابكم سيفو بلي. واش ناقص الصوت؟ ناقص كتبوا لي واحد، هو هذاك كتبوا لي زيرو. يلا، حيت انا ديجا دايره الايربودز دونك ما عارفاش واش الصوت مزيان ولا لا. الناس ديال كازا مرحبا بهم. مراكش، زهره من مراكش. عندي واحده رحله في مراكش شهر واحد ان شاء الله. اوكي شوفوا دابا واش حسن. انا حيت الايربودز، شوفوا دابا واش حسن.
دابا عليكم السلام. دابا واش حسن شباب؟ يلا واش دابا واش حسن الصوت باش نبدا؟ دابا حسن. اوكي حوريه قالت لي دابا حسن. يلا حسن واحد قبل زيرو. اوكي دابا مزيان. سي بون تري بيان. يلا نبداو باش ما نتعطلوش بزاف. الا لانه ما هنتسناش بحال اللي كيتسنى واحد اخرين ربع ساعه ونص ساعه، ما مسالينش لهاد الشيء. خاصنا نبداو باش نساليو دغيا. الوغ اول حاجه نبدا بها هي انني نهضر لكم على الاتصال لا كونتينيتي ديريفابيليتي، ومن بعد نخدموا دي زيكزيرسيس للناس اللي قالوا لي بلي غدا عندهم فرض او لا السبت عندهم بلوتو غدا عندهم فرض فمارش. دونك هنبدا بواحد المراجعه بسيطه فيت في ما كاملاش 10 مينوت، سواء الناس اللي عارفين سواء الناس اللي ما عارفينش يزيدوا يستافدوا. دونك غادي نبداو باول حاجه اللي كنقولوا هي الاتصال. دونك الناس اللي كانوا حضروا معايا في لي لايف اللي قبل كنا كنهضروا على الصوره ليماج، كنا كنهضروا على ليماج. غنهضر بالزربه على هذا الشيء باش ندوز لي ديتاي اللي طلبتو مني في الجروب. صافي. ليماج الصوره. شنو كنا قلنا على ليماج؟ قلنا بلي كتكون عندي واحد الاف دو اكس مثلا تيغال 3 اكس موان 1. اوكي باغ اكزامبل هنقول لك ديتيرميني ليماج دو 1 احسب صوره واحد مثلا. هتجي تحسب ليا شنو ليماج دو 1 هي اف دو 1. شو كنقصد بها؟ هو انه فين ما كنشوف الاكس كنعوضو باش بواحد. دونك هنا هذه هي 3 فياش لقيت هنا الاكس دونك غادي نعوضو باش بواحد ناقص واحد. هتجيني 3 في واحد هي 3 ناقص واحد هي جوج. دونك هذه بالنسبه ليماج الصوره سا مارش. كنا جينا في اللايفات اللي موراهم وخدمنا لي ليميت وقلنا بان الليميت طونك اكس طون فيغ واحد العدد اكس زيرو مثلا ديال 5 ديال هذه الديت اللي هي 3 اكس ناقص واحد. شنو كنقصد بها؟ هو ان وي دوزيام باك انا يلا بديت وغادي نزرب على هادو 10 مينوت وغادي ندخل لي ديتاي ولي زيكزيرسيس باش هندير ليتود دو فونكسيون. نحس نهضر النهار على الداله دراسه الداله سا مارش. يلا دونك هنا شنو قلنا؟ فاش كيكون عندي واحد العدد كنمشي نعوضو في الاكس. باغ كونطخ فاش كتكون عندي شي ليميت طونك اكس طون فيغ بلوس لانفيني او لا موال لانفيني، اول حاجه كنديرها من بعد التعويض هي انني كناخذ اكبر اس. اللي عنده اكبر اس هو اللي كناخذ. باغ اكزامبل عندي اكس على بيسونس 3 موان 3 اكس بلس 2. شنو هتقول لي؟ هتقول لي الليميت ديال هذه كلها هي نيت ليميت دونك اكس طون فيغ سوا بلس او لا موال لانفيني ديال اكبر اس اللي هو اكس على بيسونس 3 وكتحسبها. الا كان عندي لو كا ديال باغ اكزامبل 2x moins 1 3x carré plus 1 هتقول لي بلي الليميت ديالها دونك x تنفيغ بلس لانفيني يعني كناخذ اكبر اس هنا اللي هو 2x بالدو ديالها. عندك تاخذوا ليا غير الاكس اوكي كناخذها كامله جوج اكس وهذه هي 3 اكس دونك كنقول له هي نيت جوج اكس على 3 اكس او كاري وكنخرج الليميت دونك اكس تنفيغ بلس او لا موان لانفيني. دونك هادو بالنسبه لي ليميت. جينا تعلمنا شنو هي ليماج كنا خدمنا لي زيكزيرسيس ديال لي ليميت. الناس اللي ما خدموش معنا هادشي راه لو لايف مازال اونغيستري في لاباج انستغرام ديالنا لامسا بريبا اي او ميم طون كاينين في يوتيوب سا مارش بلي زيكزيرسيس بكلشي. دونك كنا جينا قرينا هادشي الوغ باردون كنا جينا قرينا هادشي ليماج الصوره والليميت وجمعناهم في واحد التيوريم اللي كيقول لي بانه هو ديال لا كونتينيتي. شنو كيقول لي؟
si f est continu باش نعرف واحد لا فونكسيون f est continu باش نعرف واحد دالة f متصلة هذه n f متصلة جمع لي بين الصورة والليميت وقال لي ان الليميت tant que x tend vers x0 de f de x هذه فين حسبنا لا ليميت النهاية كتساوي ليا واحد الصورة واحد ليماج ديال واحد العدد ça marche. دونك هنا اول حاجه كنا درناها هي اننا قرينا شنو هي الصوره ليماج واني فين ما لقيت واحد العدد بغيت نديرو كنعوضو في لي زيكس في لي ليميت عرفنا شنو هما لي ليميت جاونا في لا كونتينيتي في الاتصال قالوا لي باش تكون واحد داله متصله واحد لا فونكسيون تكون كونتينيو خاص تكون عندي ليميت طونك x tend vers x0 de f de x تيغال f de x0 دونك ليماج اللي هي الصوره خصها تساوي ليا النهايه لا ليميت ça marche وماشي غير هادشي جا قال لي بان هاد x0 ديالي هاد x0 فيها جوج فيها x0 بلس وفيها x0 moins à droite à gauche على يمين على يسار وجيت هنا ما بقيتش انا متكفي بانني نقول ليميت بهذه الطريقه ولا خاصني نقسم هذا شنو وليت كنقول بانه الليميت tant que x tend vers x0 de f de x t'égale à limite tant que x tend vers x0 de f de x t'égale à f de x0 قلنا بانه هاد x0 هذا ديالي ولا واحد كيتسمى بلس وواحد كيتسمى موان هذا à droite et هذا à gauche de la fonction f de x ديالي ça marche مفهومه دونك باش نقول بان واحد الداله متصله باش نقول واحد لا فونكسيون اي كونتينيو خاصني نحسب لها هاد لا ليميت وخصها تخدم بهاد الطريقه هادي باش انني نقدر نبينها غنعطيو واحد ليكزارسيس نعطيكم واحد ليكزارسيس وتحاولوا تلقاو ليا واش وهنعطيه قويصح علاش طونك ديجا عندكم امتحان غدا يلا نعطيكم اوكي لا كونتينيتي نعطيو هاد السؤال يلا هنعطيكم f de x نوطيو معايا السؤال بسم الله quel que soit x appartient le 1 plus l'infini donc dans ma définition ديالي هو 1 plus l'infini f de x égale 1 moins racine de x moins 1 sur x moins 2 f de 2 égale à moins 1 sur 2 ادرس اتصال دالة f النقطة جوج étudier la continuité de la fonction f au point 2 يلا صوبوا لي هذا الناس اللي في الجروب يصيفطوه ليا في الجروب واتساب سينا قولوا لي واش كونتينيو او لا واش متصله او غير متصله يلا تمرين نعطيكم دقيقه يلا الناس اللي في الجروب يصيفطوه ليا في الجروب سينا الناس اللي ماشي في الجروب يقولوا لي واش كونتينيو او لا يلا يلا عفاكم عطاوني واحد لا فونكسيون f de x كتساوي ليا 1 moins racine de x moins 1 sur x moins 2 عطاوني f de 2 égale à moins 1 sur 2 وقال ليا étudier la continuité de la fonction f au point 2 احسب اتصال دالة f في النقطة جوج دونك اول حاجة خاصني نفكر فيها ما قال لي لا ادغوات لا اغوش لا على يمين ولا على يسار دونك اللي مطلوب مني ولي نحسب انه الليميت دونك x tend vers x0 باش نعوضها برافو عليكم x0 غادي نعوضها بجوج
دو اف دو اكس خاصني نبينها كتساوي ليا اف ديالاش ديال جوج. دونك الا كانت تساوي غادي نقول بان لا فونكسيون اف اي كونتينيو، اف متصله. الا ما كانش تساوي كانوا مختلفين هنقول بان اف غير متصله، لا فونكسيون ني با كونتينيو. مارش. يلا شكون اللي كيحاول مع التمرين؟ اللي كيحاول مع التمرين يكتب لي واحد باش نعرف شكون اللي خدام عليه. يلا شكون خدام على التمرين باش نعرف. انس كيصوب التمرين، محمد دوبل اس ان اوكي. يلا الا كنتو في الجروب صيفطوه ليا في الجروب، سينا قولوا لي واش كونتينيو او لا هنا. يلا نشوف لي ريبونس ديالكم. ياك ما واحد اللي في لاغاسين نحاول نبداها لكم. يلا شوفوا معايا. نو لا مروه. انا اذا كنتي في الجروب واتساب صيفط لي سكرين ديال لا ريبونس ديالك، بلوتو صور لي لا ريبونس وصيفطها في الجروب واتساب ديالنا. يلا شوفوا معايا. اوكي محمد متصله. الا عندي هنا لا ليميت دونك x تون فيغ 2 ديال اش دو اف دو x. غنكتب هي ليميت دونك x تون فيغ 2 ديال اش ديال 1 moins racine de x moins 1 sur x moins 2. اول حاجه كنديرها هي التعويض. اين تمرين دعاء في اللايف. الوغ شنو غادي كنديروا؟ اول حاجه كنديرها هي التعويض. دونك خاصني نعوض. باش غادي نعوض؟ غنعوض ب اكس. دونك هنا فين ما لقيت الاكس غادي نعوضها بجوج. شنو هتجيني هي واحد ناقص جذر واحد جوج ناقص واحد اللي هي واحد على جوج ناقص جوج اللي هي واحد ناقص واحد اللي هي زيرو سور زيرو. سي اون فورم انديتيرميني. اون فوا كنشوف بانها فورم انديتيرميني فاش كنفكر بانه عندي شي حاجه ناقص شي حاجه اولا شي حاجه زائد شي حاجه. مي راني حاطه لو لين ديالو في ستوري. اون فوا كنشوف هاد الكتابه وعندي لا غاسين كنفكر فاش في المرافق. دونك شنو هو المرافق ديال ان موان غاسين دو اكس موان 1؟ هي هادي 1 موان غاسين دو اكس موان 1. شنو هو المرافق ديالها؟ هو انني كنضرب فاش في 1 بلس غاسين دو اكس موان 1. هذا هو المرافق ديالها. دونك شنو غادي نكتب؟ غنكتب بانها ليميت دونك اكس طون فيغ 2 ديالاش 1 موان غاسين دو اكس موان 1 نكتبها كيف ما هي على اكس موان 2. ما درت حتى شي حاجه. دابا هنضرب في المرافق. شنو هو المرافق ديال 1 موان غاسين اللي هي 1 بلس الموان ناقص تولي زائد جذر اكس ناقص واحد. وضربت فيها خاصني نقسم عليها. اللي كنضرب فيه خاصني نقسم عليه. عندكم اللي هي 1 بلس غاسين دو اكس موان 1. الا جيتو تختزلوها بحال ما درنا حتى شي حاجه. شنو كتجيني هذه كتكتب على شكل شنو؟ هذه كتكتب على شكل احلام. برافو احلام صيفطت لا ريبونس في الجروب. برافو احلام.
لو لين ديال الجروب واتساب راه ديجا كاين في ستوري راني حاطاه. يلا شوف معايا. دونك هذيك علاش كتكتب على شكل ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي. ها هي ا موان بي ا بلس بي اللي هي شنو كتعطيني ا او كاري موان بي او كاري. دونك شنو غادي تعطيني هنا اللي هي ليميت طونك اكس طونفير 2 ديالاش ديال 1 au carré اللي هو 1 moins racine de x moins 1 le tout au carré هي x moins 1 حيت la racine au carré كتمشي le tout sur x moins 2 facteur de 1 plus racine de x moins 1. Ça marche. alors كنجي لهنا كنشوف كنقول شنو خاصني ندير واحد اخر. شنو كيبان لي ديجا بانني خاصني نسامبليفي. هنا عندي 1 موان دونك هي ليميت دونك x تنفير 2 دونك هادشي بلا ما نعاود هادشي لتحتاني ديال 1 موان x موان اي موان تعطيني بلس 1 1 و 1 هي 2 موان x سور هادشي. ناخدو ورقه جديده شوفوا معايا. هانتوما عطاتني هنا alors عطاتني هنا ليميت طونك x تنفير 2 ديالاش ديال هنا شحال بقى ليا 2 موان x لو تو سور x موان 2 1 بلس راسين دو x موان 1. كنلاحظ بلي هنايا عندي شي حاجه كتعاود. هذا كيشبه لهذا دونك يمكن لي اني نختزل. دونك هذيك غادي نقدر نردها 2 موان x ماشي هي ناقص. الا عميت بالناقص شنو غتجيني هي ناقص شنو هادي باش تكون جوج يعني خصها تكون ناقص جوج باش تجيني ناقص وناقص زائد جوج ناقص x دونك زائد x دونك ناقص في زائد هي ناقص x. ما عجبتنيش هاد الكتابه دونك نحاول غير نبدلهم البلايص اللي هي x ناقص جوج. دونك باش نعوض جوج ناقص x هنجي غادي نعوضها بناقص x ناقص جوج. دونك هتجيني هنا هي شنو هي ناقص x ناقص جوج على x ناقص جوج عامل لي واحد زائد جذر ديال x ناقص واحد. Ça marche. برافو انس. Ça marche. شنو هتجيني هنا غادي تجيني هي هادي هتختزل مع هادي وانما كاين واحد ناقص ما تنساوش كاين ناقص هنا دونك تجيني هي ناقص واحد على واحد زائد جذر x ناقص واحد. وواحد الغلط عافاكم هنا ديما خاصكم تهبطوا بالليميت دونك x تنفير 2 هكا لا ليميت ما يتكتبش على هذا الشكل. خاص ليميت دونك x تنفير 2 بهذه الطريقه ضروري. سي بون. شنو بقى لي دابا بقى لي التعويض. دونك فاش كنديروا التعويض شنو كيجيني هي ليميت x تنفير 2 de moins 1 sur 1 plus racine de x غادي نعوضها ب 2 موان 1. دونك الا عوضتها شنو هتجيني هادي تعطيني جوج ناقص واحد اللي هو واحد واحد زائد واحد اللي هو جوج ناقص واحد على جوج دونك الريزولطا هي موان 1 سور 2. صافي. هاد ناقص واحد على جوج شنا هي الا رجعنا غنلقى بان هاد ناقص واحد على جوج هي اف دو 2. شوفوا الكتابه كيفاش غادي نقولها. ما هاجيش نقولوا بانها كونتينيو ما هاجيش نكتبوا بانها متصله الا هتقولوا لدينا ليميت دونك x تنفير 2 دو f دو x خرج لك شحال موان 1 سور 2 افيك مع شنو f de 2 t'égale à moins 1 sur 2 donc
إذن limite tant que x tend vers 2 de f de x égale à f de 2. فاش كتب هاد الجمله عاد عندك الحق انك تقول لي اذا ان الداله متصله. حتى كنكتبوا هاد الجمله في التالي عاد كنقول دونك لا فونكسيون اي كونتينيو او بوين 2 ولا شي حاجه بحال هكا. سا مارش. دونك ضروري انك تكتب لي هاد لا ليميت شنو لقيتيها، تجي تعطيه ليماج اللي لقيتي نتا. بيان سور فاش كنعوضو كتحيد لا ليميت، راه هنايا كانت اكس موان زان. وي عمر وقيله ميرسي. سا مارش. دونك ضروري تكتب لي الليميت اللي لقيتي نتا، تحط لي ليماج الصوره اللي عطاك هو في لي دوني، ومن بعد عاد كتقول له هكا. اون فوا كتكتب هاد العلاقه عاد عندك الحق تكتب لي من تحت منها دونك اف متصله الوغ اف اي كونتينيو. سا مارش. مفهومه واحد، ما مفهوماش زيرو. يلا اذا كانت مفهومه باش ندوزو لحاجه واحده اخرى، ما نبقاش في لا كونتينيتي حيت تبعنا ليتود دو فونكسيون كامله. لا كونتينيتي، ديريفابيليتي، غنخدموا الفونكسيون ريسيبروك الداله العكسيه، تي في اي، كلشي. يلا مفهومه واحد، ما مفهوماش زيرو. يلا نشوف. برافو عليك، برافو. اوكي مفهومة. انا تكتب واحد. زاهرة. اوكي. عمر. زاهرة. تري بيان. يلا ندوزو لحاجة واحدة اخرى. هندوزو لديريفابيليتي، قابلية الاشتقاق. فوقاش كنقول بان عندي واحد الدالة اف، قلنا الاتصال ودوزناه. فاش تهضرنا على الاتصال دوزناه. دابا نهضروا على الديريفابيليتي. فوقاش كنقولوا بان اف اي ديريفابل؟ فوقاش كنقولوا بان اف قابله اشتقاق؟ الو فوقاش كنقولوا بانه اف اي ديريفابل؟ اف قابله اشتقاق الا كانت عندي العلاقه محققه اللي هي ليميت tant que x tend vers x0 de f de x moins f de x0 sur x moins x0 تيغال واحد العدد كنسميوه ال. الا كانت كتساوي لي واحد العدد اللي هو صفر، واحد، جوج، ناقص واحد، ناقص شنو ما بغى يكون عندي هاد العدد، فكنقول بان اف قابله اشتقاق، بان اف ديريفابل. المشكل هو الا خرج لي بلس لانفيني او لا موان لانفيني. فاش كيخرج لي بلس لانفيني او لا موان لانفيني تما كنقول بان اف ني با ديريفابل، اف غير قابله للاشتقاق. فاش كنحسب هاد النهايه هادي بهاد الطريقه هكا كنقول بان في لانتربريتاسيون جيومتريك التاويل الهندسي ديالي كنقول بانه عندي سي دو اف ادمي اون طونجونت دلتا في واحد لو بوين ا اللي هو x0 f de x0. ça marche. donc الا حسبت هاد الليميت دونك x طون فير 0 وتا هي بحال الكونتينيتي x0 بلس x0 موان، وخرج ليا عدد ماشي بلس لانفيني ماشي موان لانفيني. فاش كيقول لي التاويل الهندسي لانتربريتاسيون جيومتريك كنقول له باللي سي دو اف ادمي اون طونجونت دلتا. سي دو اف كتقبل ليا واحد لا طونجونت في واحد النقطه اللي هي شنو هي هاد النقطه؟ هي ا x0 f de x0. وكتكون ليكواسيون المعادله ديال دلتا هي شنو؟ y تيغال f بريم
de x0 x moins x0 plus f de x0 صافي. دونك كنقول y تيغال هنا كنحط x0 f de x0 f de x0 الاولى كتكون بريم. الناس اللي كيتلفوا ليا بالبريم الاولى والثانيه شحال من تلميذ كيقول هادي اللي ماشي بريم وهادي بريم. نو اف بريم اف وهذه اللي فيها البريم كتكتب فيها اكس ناقص اكس زيرو فقط. هذه هي ليكواسيون ديالنا. الو نرجع لنفس الليميت نفس لا فونكسيون اللي عطيتكم قبيله نفس الداله وغادي نقول لكم étudier la dérivabilité de la fonction f. يلا في لو بوين 2 هضرفوا ليا قابليه الاشتقاق في النقطه جوج ديال هاد الداله نيت اللي خدمنا قبيله. يلا يلا ضرفوا لي قابلة الاشتقاق ديال هاد الدالة. يلا هان هنا غادي ندرسو لا ديريفابيليتي دو لا فونكسيون اف. يلا شي محاولة. نصوبوها بسم الله. دونك شوفوا معايا نحط قدامي هذا. يلا عطاوني لا فونكسيون ديالي هي f de x عطاوني لا فونكسيون ديالي هي f de x égale à 1 moins racine de x moins 1 sur x moins 2. Ça marche. وهنا جا طلب مني la dérivabilité de la fonction f au point 2. Donc غنحسب شنو limite tant que x tend vers 2 ديال f de x ناقص f sur x ناقص. دونك هنا كنا كنقولوا f de x ناقص f de x 0 ديال x 0 باش نعوضها بجوج x 0 نعوضها بجوج. اجي نعوضو نشوفو f de x دونك غنقول تيغال ليميت دائما نبقاو بالليميت f de x باش نعوضها بالداله ديالي اللي هي واحد ناقص جذر x ناقص واحد هانتوما على x ناقص جوج ناقص هاد ناقص ديال هادي ناقص f de 2. شحال هي f de 2 عطاوني قبيله هانتوما f de 2 هي moins 1 sur 2 ناقص واحد على جوج مع هاد الناقص وهاد الناقص تعطيني زائد واحد على جوج. f de 2 égale à moins 1 sur 2. Ça marche sur x moins 2. اول حاجه كنديرها هي اني كنوحد المقامات هنا. دونك غتجيني هي الليميت دونك x tend vers 2 ديالاش ديال هذه اللي هي 1 غتجيني هنا غنضرب هادشي كله الفوق فاش في جوج وهادشي اللي لتحت في جوج باش نوحد المقامات. اي بيان سور هذا فاش غنضربو في x moins 2 وهنا
إكس موان دو. شنو هاد تجيني؟ هي جوج في واحد اللي هي جوج ناقص جوج جذر إكس ناقص واحد زائد واحد في هادشي اللي هي إكس ناقص جوج، والمقام الموحد هو جوج إكس ناقص جوج. هنهبطو لتحت طبيعة الحال مع هاد إكس ناقص جوج حتى هي سامارش. شنو كيجيني هنا؟ كيجيني بانه عندي هنا ليميت اكس طونفيغ دو ديالاش هاد جوج غتمشي مع هاد جوج، حيت جوج ناقص جوج غتبقى لي هنايا غير اكس ناقص جوج جذر اكس ناقص واحد على هادي اللي هي جوج عامل الاكس ناقص جوج او كاري. هانتوما بحال كنقولوا ا فوا ا العدد في نفسه، هانتوما اللي هي ا او كاري ça marche. دونك هنا كنجي كنحطها بهاد الطريقه هادي. باش نفك هذا خاصني نشوف واش ساليت او لا. الا ساليت كنوقف حد هنا، ما ساليتش كنولي نقلب على طريقه واحده اخرى. دونك الحاجه اللي كتقول لي واش وصلت ولا مازال هي التعويض. كنولي نعوض كنقول هي جوج ناقص جوج في جوج ناقص واحد اللي هي واحد في جوج هي جوج، جوج ناقص جوج هي صفر، عطاني صفر الفوق على جوج ناقص جوج هي صفر، دونك عطاني 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. مازال خاصني ندير خطوه جديده. شنو هي هاد الخطوه؟ اون فوا كنفكر كنقول باللي هنا عندي واحد العدد ا ناقص واحد العدد اللي هو بي، وعندي الجذر. نقدر اني نضرب فاش؟ في المرافق. كي هندير نضرب في المرافق دونك هنقول بانه ليميت دونك اكس طونفيغ دو ديال اكس ناقص جوج جذر اكس ناقص واحد. هنكتب نفس الحاجه، ما هندير حتى شي حاجه، هذا وليت كتبته هنا اكزاكتومون ظاهره تخرج لك زيرو. الا بقات هنا 0 sur 0 ماشي زيرو. وهذه غادي نضربها فاش؟ في المرافق. شنو المرافق ديال اكس ناقص جوج؟ هي اكس زائد جوج جذر اكس ناقص واحد على اكس زائد جوج جذر اكس ناقص واحد. واش ما تشوفوا بحال هكا والجذر كنفكروا فاش؟ كنفكروا في المرافق. ça marche. دونك هنا هتجيني هي ا ناقص بي في ا زائد بي. ها نتوما ا ناقص بي ا زائد بي اللي هي ا او كاري ناقص بي او كاري. ا ناقص بي فاكتور دو ا بلس بي اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك هي ليميت دونك اكس طونفيغ دو ديالاش ديال ا او كاري اللي هي اكس او كاري موان دو راسين. هانتوما دو racine de x moins 1 le tout au carré اللي هي 4 وهذه تبقى لي هي x moins 1. ça marche. donc غنعوضها باش ب 4 facteur de x moins 1 le tout sur 2 facteur de x moins 2 au carré x plus 2 racine de x moins 1. alors ناخذ ورقه واحده اخرى نكملوها. دونك هاد لا ليميت شويه طويله باش انكم تعرفوا لا ديفيرونس اي او ميم طون شوفوا كيفاش غادي نقدروا نخدموها. دونك هنا اون فوا كنوصل لهاد ليتاب هادي كتجيني هي x au carré moins limite دونك x طونفيغ 2 ديال x au carré moins هنا غادي نشر هي 4 في x اللي هي 4x moins هي plus 4 sur 2 facteur de x moins 2 au carré x plus 2 racine de x moins 1. لاحظوا معايا هاد x au carré moins 4x plus 2 نجي نحطها هنايا x au carré moins 4x plus 4 ماشي هي x au carré moins 4 اللي هي 2 fois 2 fois x و 4 هي 2 au carré. هذه هي ماشي المتطابقه الهامه من الدرجه الثانيه اللي كتكتب على شكل
x moins 2 au carré. Oui ou non؟ oui. دونك باش نجي نعوض هذه كلها غنجي نعوضها باش x moins 2 au carré sur 2 facteurs de x moins 2 au carré x plus 2 racine de x moins 1. عرفتها جاتكم طويله. دونك هنا هذه هتختزل مع هذه وبيان سور كاينه الليميت هنا ما تنساوهاش. دونك هي الليميت دونك x tend vers 2 ديالاش ديال 1 sur 2 x plus 2 racine de x moins 1. ça marche. دابا اجي نديرو التعويض عاوتاني نشوفو خدماتي هذيك ما خدماتش. خصنا نلقاو طريقه جديده. دونك قبيله كنا سالينا قربنا تسالينا وجينا لهنا فين هنا ولقيناها 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. اون فوا لقيناها عاوتاني المره الثانيه فورم indéterminée شكل غير محدد حاولنا نلقاو حل. دونك دائما خاصكم تبقاو غاديين تقدروا تطيحوا في هذه بون. بالنسبه للوطني ما كاينش هذا الشكل باش نكونوا متفقين لانكم تشوفوا الالان ليكسبونونسيال اشكال وحده اخرى ما كاينش هذا الشيء. هذا الشيء غير الاساسيات باش انكم تشدوا لي نوسيون دو باز. وغادي نخدموا بجذر هكا وجذر من رتبه 3. علاش جذر من رتبه 3؟ لانكم كديروا فيه اخطاء فادحه. بالنسبه للفرد الاول كيكون في جذر من رتبه 3. دونك باش ما يكونوش هاد الاخطاء نحاولوا نخدموهم. ça marche. الوغ نعوضوا دابا شنو هتجيني هي 1 على جوج زائد جوج ناقص جوج هي 1. دونك هي 1 على جوج زائد جوج اللي هي 4 في جوج هي 8 عدد كينتمي ليا الار. شنو قلنا قبيله؟ قلنا في الديريفابيليتي في قابليه الاشتقاق خاص يكون عندي عدد. ça marche. هانتوما قلنا ال عدد كينتمي ليا الار ما خاصوش يكون بلس لانفيني ما خاصوش يكون موان لانفيني. دونك الحمد لله خرج ليا 1 على 8 كينتمي الار. دونك كنقول بانه f est dérivable au point 2. f قابله للاشتقاق في النقطه جوج. c de f admet شنو une tangente في le point شنو في le point a اللي هو x0 f de x0 دونك اللي هو النقطة A x0 هي جوج f de 2 كيقبل ليا واحد المماس. واش كلشي خرجت لواحد على 8؟ فهمتوا كيفاش درنا لها؟ انها شويه طويله مي بون. هانوني نقول لكم شنو خدمنا. قال لي étudier la dérivabilité de la fonction في هاد لو بوين. شنو جيت درت انا؟ حطيت لا فونكسيون قدامي قلت بان الديريفابيليتي هو ان كنخدم ليميت طونك اكس طون فير هانتوما كنخدم الليميت اكس طون فير اكس 0 اف دو اكس ناقص اف دو اكس 0 سور اكس ناقص اكس 0. بما انني انا محتاج شنو محتاج جوج دونك هاد اكس 0 غادي نعوضها بجوج هاد اكس 0 غادي نعوضها بجوج هاد اكس 0 في القاعده نعوضها بجوج. هادشي درنا. دونك عوضت هنا حاولنا نسامبليفي وحدنا المقامات جينا لهنا لقينا بانها مازال كتعطيني 0 سور 0 كتكتب على شكل ا ناقص بي وفيها الجذر. قلنا الطريقه الوحيده اللي تقدر تفك لي هادشي هي انني نضرب في المرافق. دونك ضربت في المرافق ديال x ناقص جوج جذر x ناقص واحد. المرافق ديالها هي x زائد جوج جذر x ناقص واحد هي. وبيان سور اللي كنضرب فيه كنقسم عليه يعني ما يمكنش تضرب وما تقسمش. هادشي اللي كنضرب فيه هنا هو النيت اللي كنقسم عليه. فما وفي التالي حاولت نسامبليفي جيت لهنا لقيت x او كاري ناقص 4x بلس 4. قلنا بلي ان هذه كتكتب على شكل واحد متطابقه هامه من الدرجه الثانيه اللي هي x ناقص جوج او كاري وخدمتها بهذه الطريقه. وفي التالي قلت بانه c de f admet une tangente في لو بوين A اللي هو 2f de 2. c de f يقبل مماس في النقطه A جوج f ديال جوج. مفهومه واحد مفهوماش صفر. يلا
حفصة مفهومة. اوكي، واحد. مفهومة. très bien. نشوف شيماء مفهومة. اوكي. الوغ نورمالمون كنخدموا الدروس كاملين لانه كاين اللي عنده فرض غدا ان شاء الله. دونك ما خداماش على درس واحد. كنخدم الاتصال، الشقاق، الداله بصفه عامه اللي غنخدم فيها الديتاي كاملين. سي بون. يلا دونك ندوزو لحاجه واحده اخرى. نخدمو التي في اي. واش نخدمو التي في اي ولا بلاش؟ مفهومه التي في اي بلا ما نخدمها ولا نخدموها شباب؟ مفهومه التي في اي ولا لا؟ دونك نخدموها ولا لا؟ نخدمو التي في اي واحد بلاش مفهومه ندوزو حاجه واحده اخرى زيرو. يلا مفهومه واحد بلا ما نديروها زيرو. يلا مفهومه ندوز لا فونكسيون ريسيبروك الداله العكسيه. انس قال مفهومه، يونس قال مفهومه. اوكي، لا فونكسيون ريسيبروك الداله العكسيه. شوفوا معايا عافاكم. الداله العكسيه بشكل بسيط هنشرحها لانها سهله جدا وما كنلقاش بان خص الانسان يلقى فيها الصعوبه الكبيره. الداله العكسيه لا فونكسيون ريسيبروك كتكتب على هذا الشكل اللي هي y تيغال f moins 1 de x. كنحاول نزرب سمحولي لانني خصني نهضر على بزاف الحاجات في نفس الوقت. x appartient à g. اوكي، غادي لا فونكسيون ريسيبروك غنعطي عليها غير طريقه الكتابه تطبيق واحد وغادي ندوز صافي. فمارش يكافئ انه f de y. حتى راني موجده لكم شي تمرينات باغا نوحلكم فيهم. يلا f de y est égal à x, y appartient à i. في الدالة العكسية بكل بساطة كتكون عندي واحد الدالة f. سمعوني مزيان، ما هنكتبش دابا، سمعوني. كتكون عندي واحد الدالة f. داك الدالة f اول خطوة كنديرها فاش كنشوف داك الدالة f هو انني فين ما لقيت لي زيكس كنعوضهم باش كنعوضهم بايغريك. هنخدموا جذور النونيه حفصه. راه اللي قلت لكم قبيله، قلت لكم من رتبه 3 هما اللي كنحطوا في الفروض ديال الدوره الاولى وكتلقاو فيهم مشكل وكتجيبوهم خاطئين وكديروا كوارث في لي ليميت. بحال واحد التصويره ما عرفتش شكون اللي حطها لي قبيله في الجروب، اللي ما عرفتش علاش كتخلعكم. سامارش ندوز نهضر نبدا. يلا قلنا بانه فاش كنعطيو واحد لا ليميت، مثلا نعطيو واحد لا فونكسيون، نقول لكم مثلا f de x ديغال كوا. مثلا نعطيكم f de x نعطيها لكم بشكل بسيط اللي هي x ناقص واحد او كاري زائد جوج مثلا. فمارش نعطيكم مثلا هاد f de x تيغال x ناقص 2 x moins 1 au carré plus 2. هيكون دومين ديفينيسيون نورمالمون ديالها 1 plus l'infini. هذه هتكون في 1 plus l'infini. ça marche. ونقول لك حدد ليا الداله العكسيه ديال هاد الداله f. déterminer la fonction réciproque de cette fonction de la fonction f. نجيو نكتبوها هنا باش نوريكم غير كي كدير تخدم وغنكملوا في الدروس ديالنا. يلا عندي f de x ديالي هي x moins 1 au carré plus 2 و i هو 1 plus l'infini. ça marche. اول حاجه كنديرها
هي هاد السطر هذا y تيقال f moins 1 de x. هذه اول حاجه كنديرها، كنكتب بانه y تيقال f moins 1 de x يكافئ شنو؟ انه f de y هاد السطر الاول يساوي x. صافي، شوفوا معايا دابا هاد لا فونكسيون اف شنو كديروا لها؟ دابا هنا غتشدوا ليا هذا، غنهضر معكم دابا كيفاش كتخدم. هتشدوا ليا لا فونكسيون اللي هي هاد ياكو، هديروا تساوي اكس، هذه الاولى صا مارش، هديروا تساوي اكس لانه عندنا اصلا اف دو اي تيغال اكس. شنو كتكافئ ليا هاد؟ انه في الداله ديالي فين ما لقيت الاكس باش نعوضها بالايكغيك فقط. دونك فين ما لقيت الاكس غنعوضها بالايكغيك، غنجيها نكتب هي شنو؟ اكس باش نعوضها بايكغيك ناقص واحد وكاري زائد جوج تيغال اكس هكا. ça marche. وغادي نحاول اني نبقى نسامبليفي نبسط لو ماكسيموم بوسيبل باش نلقى y. الهدف ديالي هو ان نلقى y تساوي. دونك الخطوه الاولى كنكتب f دو y تيغال x، يعني فين ما لقيت الاكس غادي نعوضها باش بالاي، وكنحاول اني نسامبليفي نبسط حتى نلقى y تساوي واحد العدد. صافي، اجي نجربوها. دونك هنا انا انا درت الاولى فين ما لقيت الاكس كنعوضها باي، ها هي. غادي نحاول اني نسامبليفي. دونك شنو غادي نقول بما انني عندي كتكتب y ناقص واحد او كاري كتساوي ليا كذا، هاد زائد جوج هنديها لهي، هنقول y موان 1 او كاري تيغالا x، هاد الزائد هتولي لي شنو؟ ناقص جوج. سا مارش. هاد الاو كاري هذا خاصني نحيدو، باش نحيدو بالجذر، ولكن صبر. هتقول لي حقا ندخل الجذر هنا وهنضرب على هادي وندخل الجذر هنا، سالينا الا خطا. y ناقص واحد او كاري باش ندير لها الجذر غتعطيني زائد او لا ناقص داك العدد اللي عندي. دونك انا هنا يا اما تعطيني فاش ندخل الجذر، يعني تعطيني بالجذر، يا اما زائد او لا ناقص x ناقص جوج. دونك هنا فاش غادي نوصل غادي نقول بانه نحل كولاد، غنقول بان y ناقص واحد يعني بحال دخلت عليها الغاسين، يا اما تعطيني زائد جذر x ناقص جوج، او y ناقص واحد تعطيني شنو؟ ناقص x ناقص جوج. وهادشي اللي ما كينتبهوش ليه التلاميذ في لاغاسين، كتعطيني بلوس ولا موان. فاش كنحيد الكاري هنا يا بلوس يا موان. سا مارش، مفهومه باينه. دونك هنا شكون اللي غادي يحكم عليا؟ اين وحده فيهم هي لا فونكسيون ريسيبروك. باش نكمل لانه ما عنديش مليار، عندي غير وحده. دونك شكون هي اللي تحكم عليا واش هي فونكسيون ريسيبروك داله عكسيه؟ المجال ديالي هو اللي غادي يحكم لي في اين وحده فيهم هي الداله العكسيه. كنلاحظ بانه هنا عندي هي واحد زائد بلس لانفيني. اذا شكون اللي فيهم كتنتمي؟ واش واحد او لا جوج؟ المجال ديالي ان بلس لانفيني. شكون اللي غادي نخليها؟ واش واحد ولا جوج؟ يلا واحد ولا جوج على حساب الدومين ديفينيسيون ديالي اللي هو ان بلس لانفيني. اين وحده فيهم هنخلي واحد. اناش قال لكم غيخلي واحد؟ اوكي شنو نوميديا قالت لك واحد، شيماء واحد. الا دونك هادي ما كتنتمي لياش لانترفال 1 بلس لانفيني. دونك كتبقى عندي y moins 1 تيغال راسين دو x moins 2. دونك كنقول y moins 1 تيغال راسين دو x moins 2. alors y تيغال شنو؟ x moins 2. هاد الموان كتولي لهي بالبلس 1. دونك هنا هاد y شنو هي f moins 1 de x تيغال راسين دو x moins 2
بلس 1 وغنكون هكا ثالث. دونك لي زيتاب اللي كنتبعوهم فين ما كنا هو انه فاش كتكون عندي واحد لا فونكسيون ريسيبروك داله عكسيه، اول حاجه ديالي هي انني كنقول اف دو ايكغيك تيغالا اكس. فين ما لقيت الاكس داك لا فونكسيون كنعوضها باش بايكغيك. اون فوا كنعوضها بايكغيك، فين ما لقيت الاكس كنعوضها بايكغيك. جو دوا سامبليفيي لو ماكسيموم بوسيبل باش اني نلقى في التالي ايكغيك تيغال. دونك هي اللي لقيت هنا ايكغيك واش واضح شباب؟ مفهومه؟ اوكي دونك مفهومه كيفاش كتخدم بهذه الطريقه. سامعش؟ يلا غنحاول نعطي واحد التمرين. سامعش؟ يلا حاولوا نعرفكم مع هادي، نعطيكم هاد التمرين ايضا. يلا جي دو اكس صوبوه لي. جي دو اكس تيغال جذر من رتبة 3 ديال 1 ناقص اكس ناقص 1 لكل أس 3 زائد 1. دونك هتلقاو ليا دي دو جي بعدا هو الاول، ومن بعد واش جي كتقبل ليا داله عكسيه. اسكو جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. بعدا نهضروا على واحد الحاجه باش نقول بانه واحد الداله كتقبل داله عكسيه خاص تكون عندي اف كونتينيو strictement monotone ou f de a fois f de b inférieur strictement à 0. خاص تكون f متصلة رتيبة قطعا et bien sûr f de a fois f de b صغر قطعا من الصفر. دونك باش نقول بانه واحد الداله كتقبل لي داله عكسيه ادمي فونكسيون ريسيبروك خاص ضروري اني نتحقق من هذه 3 كونديسيون. دونك خاصني نبين بان داك لا فونكسيون كونتينيو ستريكتومون مونوتون الاف دو ا فوا اف دو بي ديال الانترفال ديالها انفيريور ستريكتومون ا زيرو كيكونوا صغر من صفر سالبين. عاد عندي الحق انني نجي ندير هاد لي زيتاب، يعني ما عنديش الحق اني نجي نبدا بهذا الشيء الا ما تاكدتش بانها متصله ورتيبه قطعا و اف دو اف و اف دو بي صغر انفيريور ستريكتومون ا زيرو. شنو كنقصد بستريكتومون مونوتون؟ شنو هي لا مونوتوني؟ شنو هي الرتابه؟ يا اما كتكون تزايديه هكا يا اما كتكون تناقصيه هكا. ça marche. دونك في لي طابلو دو فارياسيون يا اما خصك تلقاها كلها هكا اولا كلها هكا. اما الا كانت كرواسونت ديكرواسونت اولا ديكرواسونت كرواسونت هذه ما كتسماش ستريكتومون مونوتون. هذه ستريكتومون مونوتون، هذه ستريكتومون مونوتون، هذه مونوتون. هنا هنقول بانها ستريكتومون كرواسونت تزايديه قطعا، هنا غادي نقول عليها تزايديه فقط. هنا هنقول تناقصيه قطعا، هنا هنقول تناقصيه فقط. مفهوم؟ يلا هنعطيكم هاد الداله هادي اللي هي جي دو اكس تيغال راسين ديال 1 موان اكس موان ز لو تو لابسونس 3 بلس 1. اي بيان سور غادي نقول لكم ديتيرمينيو دي دو جي لو دومين دو ديفينيسيون ديالي وتقولوا لي واش جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اللي هي جي موان ز كتقبل داله عكسيه جي موان ز او لا. يلا مفهومه؟ عندنا جي دو اكس هي جذر من رتبه 3 ديال 1 ناقص اكس ناقص 1 لكل اس 3 زائد 1. هتحدد لي دي دو جي. حددوا لي دي دو جي
مجال التعريف ديالها. وبطبيعه الحال هتشوفوا لي واش كتقبل لي بعدا واحد الداله عكسيه، باش نقولوا بان واحد لا فونكسيون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك، واحد الداله كتقبل داله عكسيه، خاصني نبين بانها كونتينيو متصله ستريكتومون مونوتون رتيبه قطعا، و اف دو اف و اف دو بي صغر من صفر. الصوره ديال المجالات ديالها بجوج كيكونوا صغر من صفر بالضبط. باردون في التي في اي هادي الله يسامح. جو ميكسكوز ميرسي. غير هادي صافي، انا مشات لي مع التي في اي هاد نركلو ولا كنقريها. سا مارش في التي في اي اللي كتكون لا تديوش عليا 10 الليل هادي. دونك خاصني اف كونتينيو ستريكتومون مونوتون. سا مارش. يلا نعطيكم 2 مينوت تصوبوها وتصيفطوها لي في الجروب واتساب ديالنا. يلا نقلوا لي عفاكم الداله. نعطيكم 2 مينوت تصوبوها وتصيفطوها في الجروب واتساب. ديجا لو جروب واتساب اللي ديالو كاين في ستوري. سا مارش. هنقطع لو لايف وغادي نولي نعاودو من دابا 5 دقائق. مفهوم؟ اوكي يلا صافي نقلتوها، نقدر نقطع لو لايف ونولي نعاودو. يلا 5 دقائق ونوليو نعاودو اللايف. يلا الله يسر الامور.